ألعاب نيمو جزء 32 حرية البحر المشهور. 32. ايه لوليات دي؟ ازيك يا سماح ستار؟ لولو ستار ازيك؟ انا لولو ستار اللي عروسة البحر. سامعة يا لولو؟ ايوه يا لولو ستار عارفاه، وانا بحب الاخضر فاتح ده. استني، انا بحبك لولو ستار. ازيك يا كركر عريس البحر؟ ازيك يا لولو ستار؟ معقولة حبيبتي لولو ستار؟ عاد الجزئين قادم ان شاء الله.